السلام عليكم البنات، coucou coucou، bonsoir. مرحبا بكم شيرات، مرحبا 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 كاع خواتاتي. طلعوا في ال live شيرات، طلعونا في ال live تاع دروك. درتها لكم شوية على البكري، mais درتها على البكري باش نقدر ندير لكم un live واحد اخر في الدار، donc باش ما نقعدش نطوعتكم ماني كل خاطر نقول لكم les foulards les foulards les foulards و les foulards. راني كي نطلع للدار impossible ندير لكم live تاعهم، محال من المحال، parce que القش يغلب les foulards. Voilà. سلام دنيا، كي راكي مسعي؟ Ça va؟ اني هنا، مرحبا بك مرحبا بك اختي، مرحبا بكم كاع البنات. انا الاولى، انتي الاولى ولا نيشان؟ مرحبا. اي شيرات، بارطاجوا لي ال live بالخوف باش يطلع عند خواتاتكم الاخرين اللي كانوا يسقسوا فيا على ال live تاع les foulards، وعلى اللي كانوا يسقسوا فيا على ال live تاع les foulards. مرحبا بكم كاترينو، انا مرحبا بك اختي، مرحبا بك انتي ثاني اختنا، ربي يخليك. Merci merci à vous. Bonsoir حبوبه، هاليوم يطلع ال moral على البكري. مرحبا بيك ma chérie، ça fait plaisir. يعيشك. ايوم ما حي عليا، على ايوم ما حي عليا. Bon البنات، répondez عليا في ال privé. ميرا لبحتينا لبحتينا، دوك تجاوبك راها تخمل عليها un morceau de sucre يا عمري، العسل المقطر. راكي منورة حبيبتي، يسلمك ma chérie، بيكم بوجودكم. سلام، كي راكي؟ غدو ان شاء الله راني عندك، انا بروحي خاصني فولا. مرحبا بيك ma chérie، عرفتيني راني غير حداك. كاترين والله ما عرفتك، فكريني. يسرا عرفاتك، الزين تاعنا الغالي، يسلمك عمري ربي يخليك. Bon البنات شوفوا، درت لكم ال live. شكون يا قلي على قلبي كنو comme d'hab toujours تهبلي، ربي يخليك ma chérie. سلام حبيبه، كي راكي؟ Ça va شابه، الله يبارك يسلمك. ولا je vais bien، وانتوما كي راكم؟ انت معصبات هذاك الوجه. شوفوا شوفي انا كاني دايرة طلقاتها، الله الله رفروفي الشيرات. Bon بارطاجوا لنا live، live غادي نخليه enregistré كيما العادة والعوايد. ثاني انا d'habitude نخلي les lives تاعي enregistrés. شوفوا كاش عروسه تعرفوها راها تجهز وخاصينها les couleurs وخاصينها les modèles، طاقوها لي دروك urgent في ال live. كاش وحده اللي بغات تمشي عروسه، انا ما نخدمش غير مع العرايس، parce que انا وين من ندير live على فمي غير عروسه عروسه عروسه، parce que نعرف بلي العروسة مسكينه هي اللي elle est obligée تدي بزاف، نتكاكلها هي الاولى. Sinon هذاك خاوي. Non انا ما قلتلكش هكا، معليش. Sinon شيرات انا نخدم معاكم كاع، même سلامه، même تكونوا déjà متزوجين ولا ماشي متزوجين ولا لا، ما بغيتش نقول حسن صدمة. Bon البنات، تكوني متزوجة ماشي متزوجة، عزبه، une maman déjà mariée ça fait des années، مرحبا بك، tu profites de nos lives. انا نخدم معاكم كاع، ما عنديش وحده ولا زوج ولا une catégorie spéciale، كاع الناس نخدم معاهم. طاقولي كاع اي وحده تعرفوها intéressée بهادو les modèles اللي نبيعهم انا، لا من ال live تاع les robes لا من ال live تاع خمارات، لا غير طاقو ما تخافوش. Oui اي شيرت راكي شابه تحمقي، يسلمك. مالها وريلي Hermès orange كملت باقية ال bleu. كانت مريزيرفيتها وحده البارح، pourtant قلت لها ما تريزيرفيش، قالت لها وخريها لي. شحال من وحده تعرفي كنت تسقسي عليها اليوم وما هي ما جات داتها، والاخرين مساكين ما داوهمش. خاصني جلابه عروسه، شوفي جلاليب ماشي دروك يا منال تاع 38 كاش كاين ماشي. Alors شوفوا البنات، غادي نبدا لكم بهذا premier foulard. شوفوا اول موديل هذا في ال bleu roi، هذا bleu roi بال argenté اللي عندها. وثاني شي سمحوا لي حاجة نسيتها، اللي راها باغي توجد للعيد، باغي توجدي la tenue تاعك العيد، profitez دي خمار avec un petit prix. راني دايرتهم 200,000 شيرات، عندي كاع les couleurs، bon ماشي كاع، عندي plusieurs couleurs. يوسف volume تاعها زايد. ديري لنا دوره حبيبه في la boutique نشوفوا شابقه. bon، حطيت لكم شوية جديد هذا ورانا نستفوا في سلعه جديده. مازال غادي غير هكا نزومي من البعيد، مازال عادة ما حطينا والو. ال cliente تاعنا ما بقاتش نقلب في وجهها، انا طاقيتهم كاع. ورده، merci. bon، غادي نقلب لكم غير تم. واه، مازال ما عمرناش. شوفوا الشيرات تاع يادرا، الشيرات هذا يادرا على حسب la parure تاعي تاع لاكوست. هذا بال petits pois، هذا بال léopard، هذيك بال léopard. دخلونا les ensembles pyjama، chauve-souris، les big sizes، الوافيات الكاملات المكمولات. شوفوا لي الشيرات، هذيك la robe panneau اللي فيها الجاكوار على الجهه. شوفوا لي هذوك les capes، هادو les capes bling bling، دخلت فيهم les couleurs في ال vert doré grenat. حاجة تبان عندكم الشيرات، هاد la cape تاع البوندا. لا لا، ما نوري لهمش دروك جديد. الشيرات دخلنا جديد تاع رانا عادة نستفو. وري لهم، شوفي هذيك روبرتو كافاي. عرفتي راني نطق في les marques normal، دوك يطيروا لي ال live. وري لهم صح هذيك الفون كليف، وريها لهم هادي وما نزيدكمش. هادي مازال الشيرات رانا عادة نحسبوا في السلعه. عرفت شنو نقلب لكم؟ عندكم الشيرات، رفديها تحت تحت. عندكم الشيرات، المهم هادو عندنا فيهم plusieurs couleurs، عندنا بزاف les couleurs. المهم راها داخلتني سلعه الشيرات ما تامنوش عقلكم. انا تعرفوني بلي كي نحط les quantités الكبار. ما كاين كي زلطت لنا، زلطي ماما ساترة وجههم، زلطة الفخاد بالمقلوب. شحال la cape شيرات هذا وين نحطو عادة. قلت لكم شوفوا، دخلتني سلعه بزاف بزاف، ما شاء الله تبارك الرحمن. هاد السلعة ما غاديش نحطها كاع حتى نخوي الحانوت totalement. d'ailleurs الحيطان راهم يزغرتو، راهم هكا، راهم les cintres وحدهم. خاصني نزيد نكمل. غادي نوري لكم les robes اليوم اللي بقاو لنا اللي كانوا réservés. شوفوا الشيرات، اللي شفتوني في ال live نقول باللي ما رانيش réserver la promotion و malgré ça vous avez insisté باش نريزيرفو لكم، alors que ماشي انا يسرا. انا زعما même كون قلتوا لي انا عاد حنينه، انا نرسلهم لكم كاع ديالكم وخلص la livraison من عندي. قلتوا لي يسرا ويسرا وخرت لكم، alors que قلت لها ما تزيديش تريزيرفي promotion، رواحي ودي. ريزيرفيتو وزدتو خليتو الناس صوالح في قجوره، alors que هاد الصوالح ما نبيعوش parce que كانوا réservés وموليهم ما جاوش ديوهم. راكم تشوفوا بلي كي راني نوخر صوالح réservés راكم تطيحوني في هاد الغلطه. ما تخلونيش نقعد ندير blacklist تاع الوحدة اللي تدعرني خطره، ما نزيدش نريزيرفي لها وما نزيدش نوخر لها. ما انا j'aime pas être dure مع الناس، surtout les clients تاعي. راني مقلشتكم اكثر من اللازم، ما تخسروش معانا. تعرفي روحك اختي ما غاديش تجي تديها، خلي واحدة اخرى تدي. كاين مليار وحده راها واقفة على داك الموديل، كيما هذيك تاع الارميس، هذيك ال bleu. ثاني واحد الجلابه الشيره تفوتها البارح في ال live تاع النص بالنص. شنو هي كاين تاع الصحراء؟ اه très bien. غلابة واحد الجلابه ثاني، شحال من وحده مسكينه تقولها راني في la poste، راني رايحة حنبو خليها لي. ويسرا جاية fidèle، قلت لهم لا، راني مريزيرفيتها لوحده. ديك الوحدة حتى لدروك مازال ما بانتش. علاه؟ خلوا واحد اخرين يدو. ما عندكش ولا ما راكيش واجده، مازال الخير لقدام. راها عاد السلعة جاية والمشتى عاد مازال ما دخلتش. غادي نمتحكم، هذه تعمل غادي نمتحكم شيرات، غير ما تخسروش معنا الله يحفظك. خلونا نبيعوا على روحنا. هذه تاع مولاتها، هذه فيرستين عليها ولا لا؟ ولا كاين جوج حبات؟ شحال عطاي؟ اي تاع مولاتها. لا لا، elle est vendue هذه خالصه. bon شيرات خلونا. منال، بعثت لكم message البارح ما جاوبتوش. جوري، غير عاودي بعثي لي. كيفاه ما فهمتش كلشي 200؟ يا تبرات يا تبرات، تخرجيني فايت. هادي retour شيرات، شيرة منا قالت لي 200 mille faillite directe. مسكين 38، non لا، بقيت لي حبه تاليه في ال noir بال bleu turquoise، 44 la taille وتلبس 46. الشيرات نبدو. اختي بيجامات بريمارك تبقاو. شوفوا، غادي بالترتيب. اليوم دروك في الحانوت غادي نفوت لكم شباقي لنا صبابيط، les chaussures اللي تاع مولاتها، شباقي لنا les chaussures و les sabots و les mules وكاع. ونوري لكم شو باقي لنا خمارات. après غادي نطلع للدار، غادي نعاود نوري لكم الصوالح اللي كانوا réservés تاع مولاتها خاصه. نعاود نوريكم الصوالح réservés اللي ما داوهمش. وحده فيكم كانت مريزيرفي وما ديتهاش، تعاود تشوفني في ال live حاطتها وتجي تلومني، تشوف وتعرف. صح. وغدوه ان شاء الله ندير لكم الشيرات، نبدا ندير لكم في les lives على جديد. هذه تاع هذيك الشيره اللي قالت لي فيرسيت لكم، ما بغاش ترسل لي الغوص. لا، كاين حبه في الدار. vérifier. ها ال bon، ها ال bon، ما تقطعش، ما تقطعش، ما تقطعش. ايه، شكون؟ هذه خالصه، ال cliente تاعك. Non non non، هادوك خرجوا صالحهم. ان شاء الله تهبلي، يسلمك. مانا الياد حبيبتي، هزيتي échange باش نقدر انا نهز colis؟ لا، ما وصلنيش. لا، وصلني échange واحد اخر دروك اليوم plutôt، ماشي دروك، وصلني échange واحد اخر. خاتم مين شريتيها؟ هادي cadeau، هادي parure. شحال على الاخر؟ Palais des bijoux. شحال هادي؟ قولي لنا ال prix ثاني. صح الشيرات، pas problème. اي شيرات، غادي نبداو بالخمار هذا، طولت به. فتحها، مدي لي les couleurs. هادي تاع من ثاني؟ شتي ال réservation، ما تزيدوش تريزيرفو، promotion ما تريزيرفيش. حنبوك عارف كيش خرجت سلعه مقجوره، علاه؟ عاودي هذه، عاودي هذه من الله يحفظك. لا لا، خليهم خليهم، هادو نديرهم انا اليوم في ال live. يعطينا غير الفوله. bon البنات، كاين هذا، غادي نبدو بهذا 200 mille شيرات في ال bleu بال argenté. هذه كاين منها جوج حبات. ايه retour. شوف الشيرات، ال motif اللي فيه plus هاد les motifs كاع مرشوشين à droite et à gauche un peu partout، راه كاع معمر بهادوك les motifات الصغيرين. عندكم الشيرات 200 mille البنات، 2000 دينار. العريسات اللي راكم تدسوا هاد la couleur في les foulards، vraiment rare. هاد le bleu électrique هكا vraiment حبات قلال. ويا شيرات، نكره ال live تاع خمارات parce que شعري يتشنتف. لا تشعطيط، لا تشعطيط. ال vert kaki وراكم les femmes de classe، les femmes de classe اللي يحصوا لها وراهم. on demande les femmes de classe. والشيرات كي شابه ومزينتها. هذا يسرى غير خريج لرمضان. انا رمضان حجوبي، تعرفيني. الشوخي. شيرات، انا في رمضان قانون خماري وصوالحي. وياش على الشباب، هذا غادي ندي منه باقي غير جوج حبات شيرات. ما بقاتش نديكم حبه ونخلي حبه، impossible، محال. انا نسمح من حقي ونزيد فيكم، نقلع من روحي ونزيد فيكم. خليهم ليك اللي مني. عندكم الشيرات على الشباب. trop trop beau هذا في ال vert kaki، trop beau. retour هذه تاع الاء، الاء اكرم. شيره 200 mille. هذا الشيره تديه cadeau ثاني لعزوجتك، تحمري وجهك ولا لماماك ثاني، vraiment un cadeau de valeur. 200 mille شيرات، 200 mille ما تشري لك كيلو كفته. هذا 200 mille. انا وحده من الناس دو بزاف les couleurs، surtout اللي عندهم الخرجات والمناسبات، دو بزاف، دو بالربعه تاع les couleurs، خمسه. ثم غادي au lieu اللي تشرو زوج حبات تشرو ربعه، d'accord؟ parce que هادو كانوا يديروا 3800، donc au lieu اللي تشري 4 pièces، plutôt au lieu اللي تشري 2 pièces، بكري تشري زوج خمارات، دروك تشري لك ربع خمارات من عند خوتكم bien sûr. بديلي ما تعطينيش ال vert doré ولا بعد كي نروحو نعاودو. عطيني ال jaune هذاك موتار. عندكم الشيرات les couleurs، شوفوا لي les couleurs، les couleurs غير introuvables. هادو شيرات c'est des couleurs ماشي ما نقولكمش introuvables introuvables يعني، بصح c'est vraiment rare باش تخرجوا في هاد les couleurs. كيما ال vert kaki vrai قليل، كيما ال bleu électrique vrai قليل، كيما هاد la couleur moutarde عندكم vrai قليله. بالك تشوف في رمضان شيرات نخدموا ال bleu roi بال moutarde وال bleu nuit بال moutarde، ال noir بال moutarde. déjà هذا رمضان اللي فات خدمت لكم واحدة جلابه noir بال moutarde، شيرات ريكلاميتوها كاع، و malheureusement ما كنتش مدخله منها quantité بزاف. هذا عندكم الشيرات la couleur مزينتها. paiement de main à main، ندير livraison mais paiement CCP. عجبتني لبستك، وريلي نشوفها. صح اختي، دوك كي نكمل نوريلك. خليتي لي بيجامات زوج اللي دايرة كي تاع costume واللي قبلها، راني قلت لك حشيه verser الصباح، كانوا عندي ظروف. versيتي حشيه اروى؟ je sais pas، versيتي اروى ولا مازال؟ واه لا، اروى l'adorable. قطعي لي لياس، قولي لي ما كنتش كاينه taille 38، قطعتيني لياس، ما كاينش. استمحي لي، والله انا ما نبغيش بصح ما كاش فيه هادو الصوالح، mais تلقي عندنا 38، y a des modèles اللي جايين 38 ان شاء الله. خاصنا جلابه تاع عروسه. شيرات، رانا داخلين للمشتى، ما غاديش نجيب لكم الجلاليب تاع العرايس. كاين بالك زوج عرايس ولا ثلاثة اللي خاصينهم جلاليب، بصح زعما c'est des exceptions. حنا هاد la saison نروحو beaucoup plus للبدعيه قيمه، نروح لكم les robes soirée تاع القطيفه، نروح لكم les foulards تاع قطيفة وقطيفه الهوا، c'est logique، ملايه قطيفه، جلابه قطيفه. ما نروح لكمش تاع العرايس. عرايس تجي crêpe de soie بال perlage، نخدموها في رمضان. دوك خمار عليه اشهار، اسمعي كوثر، ما في كيف خمار عليه اشهار؟ والله ما فهمتك علاه راني ندير في اشهار، ندير في pub. الوحدة عندها la marque تاع خمارات هكا. يا حسن، انتي كلامك مالوه شفاوي. امبارح كنت عندك انا ماما، يا عمري شابه بزاف face à face. رميسة كرير، ماما شكون ماما؟ فكريني. البارح ما جيتش، ماهوش الحانوت لو البارح بالك. لا لا، جيت البارح، لا جيت، كنت لابسه noir نيشان، جيت البارح حانوت. يسلمك. شكون هي بصح ماما؟ رميسة كرير، بصحتك عمري، ربي يخليك. oui، وقتاش تلاقينا؟ كي كنتي واقيلا تشري في بيجامات اللي قاستها normalement نيشان. كتهبلي خير من دوك الخمارات، بس خير من دوك الخمارات ما شاء الله. يسلمك. منال، والله حبيت نشري عليك حبيبه، mais dommage، قلتي لك من مازال الخير قدام الشيرات. البارح ما بغيتوش تردوا عليا، واليوم جيت ما لقيت والو من الصوالح اللي وريتيهم ليلي. bon ليلي، الصوالح اللي وريتهم البارح نصهم réservتهم لي يسرا les clientes، اللي نصهم versa ونصهم ما versاش، ولا نصهم جاو داو ونصهم لا. donc اللي راهم باقيين غادي نزيد نفوت اليوم un dernier live هكا، باش هذا ال live التالي اليوم ان شاء الله بربي يكون ال live التالي. تحب لي يسلمك. اليوم ال live التالي شيرات، اللي بغات تدي دات، اللي ما بغاش تدي ما غاديش تزيدوا تلقوا هاد الصوالح، c'est bon نهار تالي. تي ناس ملاح، موالفه نشري عليك، بصح خسرتيها معايا زوج خطرات، ويا بغيت تبيعي حاجة commandيتها انا الاولى وعطيتيني كلمه. خسرت معاك deux fois، صح؟ دوك فهمك. شوفي، كي خسر معاك انا، كي نتعامل معاك انا personnellement، problème c'est que انا شيرات ما نتعاملش معاكم شخصيا. كاين زوج تاع المعاملات، كاين معاملة تاع كي تجي الحانوت، وكاين معاملة تاع كي ترسلينا في الميسنجر. alors انا ما نجاوب في الميسنجر، ما نقعد في الحانوت نبيع. سما في الحانوت تلقي الشيرات، في la page تلقي ثاني الشيرات يجاوبوك. سما انا شخصيا ما خسرتش مع اختي هذه، de un. de deux، كيبيعوا لك صوالح هادو، c'est des cas يسروا لنا، parce que علاه؟ دوك نقول لك علاه. par exemple هذا مثلا، نعطيكم مثال، بقى منه une pièce، صح؟ سقسي وحده عليه يسرى في الميسنجر تقولها disponible، الاخرى تسقسيها تقولها disponible، صح؟ عطيني CCP تعطيها، عطيني CCP تعطيها، تروحوا تverserوا لي زوج في ضربه. ثم يسرى تروح تvérifier، تلقى ما غاديش، هي غادي tellement عندنا la charge ما غاديش تعقل باللي راها مادة CCP لزوج ولا ثلاثه. حنا اللي يقول لنا حاجة ونعرفوها disponible نمدو لهم CCP. شولا faut confirmer، هذا le point très important. قبل ما تجي رايحة la poste باش ترسلي لي دراهم، confirmer avant الى l'article مازال disponible ولا لا. قال سلام مدام، ني خارجه la poste، هذاك l'article مازال dispo؟ نتوما حنا ننسو، ما غاديش نعقل على ال compte تاعك وتاع فلان وتاع فلانه باش نعاود نولي لهم. حنا نكونوا لاهين نجاوبوا في les messages جدد حتى تخرجوا لنا verser في زوج، تما la galère، تما on galère. mais malgré tout انا je demande pardon bien sûr، نقول الشيرات، نقول لهم demander des excuses auprès des clientes هادو اللي شقيناهم la poste، و bien sûr نديرو لكم remboursement تاع دراهم، هادي مفروغ منها. وزيد كاين اللي تقول لك زعما لا، بدلي لي بحاجة واحدة اخرى، نرسلو لها en échange حاجة واحدة اخرى. voilà، j'espère. ما نكونش خسرت معاك في حاجة à part هادي، parce que حنا عندنا pour nous تخسري عباك الشيء الخسارة اختي كي طردقي وحده tu l'arnaques، ترسل لك دراهم، ما ترسلي لهاش حاجة en échange، en parallèle، هذه تخسري. ولا نخسروا في الهضره، قال نقزو cliente ولا حاجة ولا نردوها ولا، هذه تخسري، parce que الا نباعت وفيرسو عليها زوج في رحبه، c'est vrai هي غلطه تصرا، mais on n'est pas coupable 100%، وزعما ماشي خسارة كبيرة الشيرات، فيها غير كيما كذبه بيضاء. ماما شابه عليك ايناس princesse، ما شاء الله، سما انتي تاني شابه عليا من ماماك، تسمى ماماك تجيب الزين. اي ما شاء الله، انتي كنتي شابه عليك، تعلقي على وحده moins belle que toi. راك شوف واحدة ماشي شابه عليا، ما نسكت بصراحه، ما نعلقش. عطينا رقم الهاتف، بحثي في ال message تاع الصفحه. اي شيرات، خلوني نشوف نوريكم خيمات، parce que غادي نزيد نوريكم les mules. وجدي les mules البنات، شوفوا لي هذا في الموطارد. وياه الله، عندكم شيرات les strass. شوفوا لي هذا 2000 دينار. زيديني une autre couleur، قطعوا لي ال connexion. ال noir شيرات، ال noir محشوق ومحبوب الجماهير ديالك. عندكم الشيرات هذا noir بال argenté ثاني مزيان. شوفوا بصح مانال، علاش ما ترجعيش في الميسنجر؟ شيرات انا نلبس لكم، ندير لكم les lives، نسلع لكم، نجيب السلعه، نحسبها، نفيريفي est-ce que ما عنديش ال manque ولا عندي manque، ولا نجي نخلص في الحانوت، ولا نجاوب في الميسنجر، ولا نعيش حياتي انا personnelle، ولا ها كنت عارفه الشيرات، كل واحد عنده اسبابه الخاصه. عندكم الشيرات هذا magnifique. انا هذا راه كاين منه، بصح هذاك ال noir ton sur ton، هذا ال noir بال argent. لا، ال noir ton sur ton وحده وال noir بال argent وحده، وانا عطيني ال noir ton sur ton الا كاين الرمضانياتي. شريت صاي، بدلت، ديت ال noir هبل. يسلمك. combien la livraison الحسين مسعود؟ شوفي بحثي لي في الميسنجر تخرج لك ال tarif، parce que انا ما نعرفش les tarifs تاعهم، خطا خطا يشونج. منوله ما شاء الله عليك، زين الهمه والشن ولا كلاستيك الزين، داك العمر الله يبارك، قمة شباب وتشبع عليه داك الزين. يسلمك الحبيبه. bon شيرات، عندنا ثلاث حبات من هذا. اش تقولوا لي؟ تقولوا لي ندي ال noir بال argent ولا ندي ال noir بال noir؟ دوك نلبس لكم ال noir بال noir. شوفوا شيرات، هذا ال noir بال argenté 2000 دينار شيرات، c'est des foulards دبي. ها هذا ال noir بال argent، باقي لي ثلاث حبات. ال noir بال argent، noir بال argent باقي لي ثلاث حبات، وال noir بال noir باقي لي ربعه. شنو ندي ال noir بال noir ولا ال noir بال argent للرمضان؟ شنو تنصحوني؟ عندي noir بال noir، كونوا صايمين وكاع نقعد دايرة واه نقعد دايرة سوا هكا، je préfère discret. ويا شيرات واش عيل شباب عندكم البنات، شعل شبابي les magnifiques. ديري لي هذا غير تاع رمضان، عصبي راسك يا منال. هذا ندخله في ساكي منه emballé لي زعما noir argent. اختي ما كانش في الخوخي خوخي من كيتي حوت خوخي، قلتي سمين، حكيتي على زقتي قتي، قلتي سمين، شي ناس ما تنطقينيش. قلت لي اختي ما كانش في الخوخي، كاين فرنجي فتشيني فتشيني وياما كحل بالكحل. لا دخلت collection تاع جلالي قطيفه، قولي لنا ان شاء الله حبيبه. ال noir بال noir classe exactement، راكي خليجيه. يسلمك اختي. ال noir بال noir même انا je préfère noir بال noir، parce que رمضان نكونوا صايمين وكاع ونبغي نكون trop discrète هكا، je préfère. bon شيرات، كاين ربع حبات noir في ال noir، دوك طيرت لكم واحد، سما غادي يبقوا ثلاثة noir بال noir وثلاثة noir بال argent. ايا العريسات 200 mille وروحي مرحبا بك. شيرات هذا ثاني جاي مرشوش كاع، فيه les motifs كيما راكم تشوفوا. اختي جيبي لنا الرانجي orange تشيني. لا عطيني une couleur claire دروك، gris ولا gris. غالي بيخ oui. انا غالي بيخ. غالي بيخ. oui. شفت خيط على ما اظن، شفت خيط ياكم مش نتخيل. خموس عليك يسلمك. حال حالي كاين، حال حالي ما عندناش. ويا كاين بطاطا. لازم لك امير. مين نجيب هاد الامير؟ دبروا عليا وعيطولي، كي تدبروه عيطولي. يسرا déjà عندك جلابه تاع perlage، كاين شيرات انا قالوا لي جلابه تاع عروسه، دوك ندير لك هاك وهاك، دوك ندير لك هاك وهاك. تاع عروسه قالوا لك السما تاعي. شو راه هاد الخيط هذاك؟ كلهم نبدل لكم هذه. هذيك شابه بزاف. bon شيرات عندكم لي هذا في الكشخه، عندكم ب la dentelle، شوفوا ب les strass. هذا gris ثاني شباب، واه هذا بزاف شباب. عندكم شيرات 200,000. bon البنات قلت لكم مدام بريستيج كي دير لكم تفريغ المحل السومه ما تعاوديش تشوفي من مورايا، parce que انا نبيع تحت راس المال بزاف، انا جاية ما عنديش problème، انا الربح نربحه كاع العام d'accord. donc انا كتبقى لي حبه زوج نولي غير liquider liquider liquider. déjà ما كاش فولاغ تاع الكشخه يدير 200,000، ما تشريش même pas ب 200,000. انا راني غير liquider باش نتوما تبروفيتو، وحنا ثاني نوخروا على روحنا نخلو البلاص. راه عندنا سلعه ان شاء الله باذن الله كبيرة بزاف، ماذا بيا نعمر حيطاني بجديد. وهادو اللي فات وقتهم وشرينا وبعنا وورينا يدوهم ثاني ناس كانوا ما عندهمش les moyens de les acheter في وقتهم، ولا كانت شاريه وبغات تزيد ولا voilà. البنات 2000 دينار bleu، ال bleu nuit هذا ثاني هبل كاع les modèles شابين شيرات، ولا كاع شابين par rapport au prix شيرات، زعما راهم avec un prix raisonnable. عندكم هذا ثاني bleu marine، كاع خيمارات يهبلوا واش نخيروا. là c'est une question de goût ولا les couleurs اللي خاصينك. الا ما عرفتيش les couleurs روحي دي direct plusieurs couleurs، parce que قلت لكم راني دايرتهم à petit prix. ملي كنتي حاله في دارك ديت عليك زوج، كي نديرهم يخلعوا فيهم والله روعه. جاسمين ça fait plaisir. شو الهضرة اللي تحميني، شتو شيرات ماشي غير s'il vous plaît les mules كاين. دوك نوريكم شو بقى عليه. اسعار دمار ما تراطوش داك الزين كاميتا ميرسي. هادي يسرى غير بدليها ماهيش تريبوندي. والشيرات والشيرات شراكم تقولوا يسرى الشيرات اختي اش نبدل فيها؟ محمد اي دخلي جاوبيهم. لا نقول لكم شو ال problème تاع يسرى. problème تاع يسرى تليفونها يديشارجي لها بزاف، تكون مسكينه تجاوب طب يطفى في يدها. واه بدليه بدليه يسرى دخلي جاوبي من التليفون تاع خدمة. تهبلي يسلمك ما شاء الله عليك، عجبتيني انتي والبلاصه. مرحبا بك اختي. وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or، votre adresse وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or. قولي لي على ال couleur تاع شعرك الله يخليك، واش من couleur؟ شيرات c'est ma couleur، c'est ma base naturelle. راني في des années et des années ندير live و la couleur تاع شعري تقصوني عليها ونقول لكم بلي c'est ma couleur naturelle. انا ما je me colore pas les cheveux. يسرى قلبي كاميتا ميرسي. يسرى دايما تقلع عنا الحاجة تاعنا. طلعوا لك حمله ضد يسرى دروك. حوشي راكي في ال live zéro قمنا صاحبتي zéro قمنا. قلت لكم والله الشيرات غا حسنوا عاوني، قلت لكم les messages بزاف. كاين noir فوتها غير دروك، انا ديتها لك من تهبل. مرحبا بيك ma chérie، والله ça fait plaisir. انا كي نشوف هكا les commentaires بلي ديتو عليا صوالح وما زدتو تستغلوهم ما زدتو تلبسوهم، surtout هاد الشيره اللي قالت لي ديت عليك les foulards ملي كنت في حاله في دارك، alors كنت حاله في داري انا y a de cela 3 ans en arrière. Vous imaginez خمار 3 ans تغسليه ديريه تلبسيه تدسيه ومازال جديد، والله ça fait plaisir. والله يسرى هايلة، خليها يسرى اختي. ورينا اش عندك في الحانوت. شيرات اليوم رانا مع البرومو. قريت تعليقي، نحبك من ولا ربي يحفظك. نيرفيفا الله يحفظك اختي، تحبك الجنه. يسرى رانا معاك ما تخافيش، الجيش يسرى دروك قلع. البنات شوفوا لي هذا في ال bleu marine، هذا خو ال bleu roi اللي بديت بيه. عندكم les motifs هادو صغيرين كاع مرشوشين كاع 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 كاع. voilà هذا ثاني 200 mille. عطوني هذاك تاع السيرام، هذاك ال vert، هذاك الشباب، هذا مقلوب مقلوب بالمقلوب. عندكم الشيرات هذا الله يحفظكم، شوفوه لي. واو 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 واو، هذا تاع السيرام، هذا ديال السيرام. هذا اللي عندها par exemple بلوزة تاع منسوج وكاع وتكون هي متحجبه، parce que كاين حجوبيات يبغوا يلبسوا، زعما c'est normal، كاين اللي في العرس دير حجابه. هذا الشيرات 200 mille، الاسعار الخيالية عند ختكم، عندكم. اذا كنا ننشروا فيها من الصباح وحنا ننشروا. مرحبا مرحبا بختي، هذا وين لحقت ال live. مساء النور ملال، توحشتك فتوح، مرحبا بك، توحشتك الخير ma chérie. طب ميرسي. ورينا الجلابه اللي بقات لك شيرات اليوم، ندير لكم في الليل شبقانه. ولايات. في قجر ولا؟ في قجر. لا تحت تحت Hermès bleu. منا منا منا. وانا حاسبتهم يبغوني ونوخلهم صوالحهم، هما قالوا لك بدليها. ها صح معليش. ها بالنية. ها بالنية معليش، انا نبغيكم malgré. يسا هنا كاع ما كاينش جلابه. si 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 Hermès bleu. المهم قلنا Hermès 60 خطره ال live غادي يعجبوني به. هذه تعمل هذه la robe، شوفي شوفي بالك فيها bon، الا مشي فيرسين فيها طاكي غادي نبيعها. ما قالحش انا شريت service rapide حرزت بالي. عاود الشيرات نمدو للمراة ما فيهاش bon. هذه تعمل شحال عطاي نسرين توخر كي حنا نقولوا لها وخري 44. بيعوها ديروها لي مع الصوالح اللي ندير اليوم في الليل. oui مرحبا بك اختي، حانوت حانوتك. كاين une seule robe راها هنا، c'est pas elle appartient à qui. هي اللي راها في هادي تعمل noir راها الفوق مورا هادوك. لا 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 noir راها اي في الدار sûr. وديك سمحت ما سينما سمحت ما شر فيها وهي ما جابتهاش. قرعت الشيرات نطلعها. دخلي روحي الانجي قمر ولا العادم شو روحي الانجي رسلينا نحتينا. تبعتي الالجي اختي bien sûr. تخلي لي هذا راني جاية نديها رواحي ma chérie مرحبا بك. la couleur تاع خرجوا عليك les couleurs الكل خرجوا عليك. ان الله يسلمك ma chérie الله يحفظك. coucou منال سلام، انا ما نلحقك اختي urgence تاعي ماشي problème. والله كي نشوفك نفرح يا ربي. noir السلام عليكم، ما جاوبتونيش، حبيت ندي واحد كحل كيما اللي ديتيه، بحثتي في الميسنجر تاع الصفحة واحد شوية d'ici une demi-heure هكا ولا علاه. انت ياك باغي تروحي روحي. لا غير هنا صافي، صبري صبري تضربي دوره تعاود تولي ايام لا غير قاري. دوك نكمل دوك نكمل live بالخف نروح على خاطرك. bon البنات قلت لكم بلي هذا باقي حبه تاليه حبه تاليه حبه تاليه في هاد la couleur، وعندي ثاني كيما كيفاه في ال doré. عندنا في هاد le vert vert نقولوا un vert ou un vert piscine. واه هذا 200 mille. واه حبيبه. هادوك الجدد هذا ورانا نحطو في سلعه جديده، مازال ما درتلهاش prix. الشيره معليش تعلقي ودوك يتلحق parce que ما على باليش وين اللي كانت عليه. ربي بعد عليك العين يسلمك اختي، ربي يحفظك. من ولا طاقة ايجابية يسلمك. شو الشيرات على ما نبغيش ندير ال live في الحانوت parce que نطول في الدار، غاية في الدار نلعبها sérieuse، نقعد غير فوت في les modèles. عندكم الشيرات هاد الشنتوف هاد دوك نوقفها انا الصباح خارجه. عندكم الشيرات هذا تاع سيروم في ال doré. عليكم السلام. رجعت عندكم الشيرات هذا غير دروك حتى مازال ما هادو كاع 2000 دينار، والله ما على بالي مازال ما بديتش نكتب لهم في les prix، درت live direct. Bon البنات عندكم شباب ثاني في ال doré، هذا تاع عروسه تلبسيه مع كاع صوالحك، اي حاجة فيها doré ça passe avec. جلابه فيها ال doré، ملايه فيها ال doré، بلوزة فيها ال doré، قفطان فيه ال doré، اي حاجة فيها ال doré هذا يفوت لك معاها. وجاي ثاني ماشي trop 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 chargé، parce que علاه؟ parce que الكتانه خفيف، السيروم ما يقدوش يشارجوه parce que الكتان جاي خفيف بزاف، غادي يكون يشارجوه غادي les strass الثقل تاعهم يغلب la force تاع الكتان. منو اختي كاع الساعة في كاع قعدتي ساعة في غير في خمارات دوك ينقطع ال live. وا امينه شتي قلت لكم ها على ما بغيتش ندير انا ال live في الحانوت parce que نطول. Oui oui trop belle. عطيها miroir، عطيها miroir، عطيني ال vert وعطيني gris، y en a beaucoup de gris، plusieurs tons de gris je veux dire. واه اما لا عطيني فوت les gris باش تشوفوا les tons. عام وانا نبعث لكم عام وانتي تبحتينا على بالك بلي انا كون نقعد نحوس على اسمك نقعد 10 سنين الا انت عام راكي تبع، parce que هاد الحروف كيجو هكا كيجو الحروف هادو عاوجين ما نقدش نحوس عليك في ال recherche. اللي يجو دايرين واحد الاسماوات كاتبينهم بال alphabet تاع les langues ما نعرفهمش، ما نقدش نحوس عليك في. ديري لنا live في ال dressing تاعك وحكي لنا على الحوايج اللي استعمليهم كيما les parfums و les pommades تعيشي. Bon à chaque fois وين الفولار هذا اللي قلت لي عليه celui-là عندك capture؟ Normalement هذا اللي قالت لي غادي نجي نديه، je sais pas امشي اللي في commentaire d'accord. Bon البنات شوفوا لي هاد le magnifique modèle en gris، en gris clair، هذاك le gris اللي يجي vraiment un gris pâle. Regardez-moi, on dirait un blanc. عندكم هنا de loin on dirait un blanc alors que c'est pas du blanc, c'est du gris. لا وينها violet؟ هي اللي دارت لي commentaire وقيلا هذا خاصو نوريها لها في ال live، قولها valider لي هذا صاحبتي service rapide. منورة يسلمك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. البارح ديت عليك زوج les châles وبدعيه لقيت اختك. مرحبا بيك بصحتك، تلبسي بالصحة. كاين ال vert وال doré، وينه اللي نديره لك؟ قولها تشوف معايا في ال live. هذا ونزيدك هذا؟ شوفي وتشوف cliente رسلت لنا direct في ال live، في نفس ال live. ال doré لا صح هذا. زيدي وحده، زيدي نوري لك واحد اخر. قولها ندير لك noir ولا bleu nuit. صافي الاخضر ديته. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. منورة الله يبارك. خموس عليك يسلمك ma chérie. ورينا les robes de soirée اللي عندك. دخلت جديد ma chérie، دخلت جديد، خلونا نوريكم جديد وحده. اختي ردوا في الخاص. هذا ندير لك ما لحقتش على ال live الخير. عطيني ال noir بال argent حبيبتي. وكان تبعتولي غاب وما تجينيش نقدر نبدل la taille؟ هي شوفي تقدري تبدلي la taille، mais انا j'évite le maximum باش نطيح في هاد le cas، éviter ال maximum. Je préfère نرسل لك direct une taille اللي نعرفها بلي تجي قدك، à part الا صرات فوق الجهد. Mais باش نبيع لك حاجة à la base tu n'es pas sûre de la taille الا تجيك ولا لا، on évite. قولها تبع معايا تشوف، نوري لها ال noir. هاي استنيها. تعرفي لي تقولها في ال live. طيب. قولي لي، البارح سقسيتك كيفاش راكي ديري مع انا، راهم مهبلينك. Bon، والله انا قطتي عندها la brosse spéciale. لا، هذا كان في ال argent تاع امين ديدا، بعثي لنا في الميسنجر تاع la page s'il vous plaît. هذاك تاع الورده خليه. اختي ما تردوش، معليش، غير عاودي بعثي لنا un coucou باش يعاود يطلع ال message تاعك. عندكم طيحوا لي ال live بلي زابي. Bon شيرا، تشوفوا لي هاد ال vert، عندكم ال live طاح لي. هذا gris، هذا كاين gris هكا. باش نعاودو نطلعوا ال live، عاد on continue. يرضي عليك، اني بعثت ال colis تاع بدعية من الخميس وراه الحق الوهر من الصباح، وانا رحت نهز échange ما بغاوش يعطوني، غير اذا انتي هزيتي تاعك وقولي قلتي لهم باه نقدر انا نهز هنا، فهمتي؟ غدوه ان شاء الله نروح. هذاك ال bleu. غدوه ان شاء الله نروح يا ليدين ونعيط لك، غادي نعيط لك في ال numéro تاعك personnel. شباب بزاف. هي تنزل. راكي تلاقي منال، شو معنى تلاقي؟ ولا كاين واحد تاع واش رايك؟ غادي نشوف فيك انت، ما تشوف فيا أنا ولا. وخفت ملك الغابه. لا ما تخافيش اختي، normal، c'est rien du tout. كيف ما الحق صاحبتي تبغي. kaki clair. ولا خزر قويدر. اختي، الخمار الرمادي نحيه لي مانا، راهم يسينيالو راكي تلاقي، راهم يسينيالو. اي بارطاجوا لنا ال live شيرات. راك مين؟ هاد bleu jean ولا bleu roi؟ Bleu roi. والله فيهم ازرق، عطيني. ايا البنات، غادي نزيد نوريكم une autre couleur، ديروا les captures باش نكملوا مع الخمارات دروك. زيد تشوفي هذا، غادي cliente وين اللي داتها la dame، كاين منه زوج ال vert kaki. عطاني، شوفي هذا. خليني هذاك في ال live. ثلاثة. C'est bon، على ثلاثة. هذاك vert kaki نجيبها لك ولا لا؟ راكي شابه يا عمري. لا، ما لا لا، كاين زوج. ولا الجلابه bleu roi كي داير اللي يجي معاها؟ باش جلابه bleu roi avec quoi؟ بواش مكاسين la couleur؟ Clair. قولها اللي راني دايرة تهدروك bleu clair. شوفي اللي دارت هضروا. شوفي تشوفي تاع دروك، عاودي والله دخلي. معليش. Oui، ندير لك هذا. شباب شباب. هادو le prix؟ Promotion هذوك. شباب. شحال نديرو 300 هذاك؟ اه، 2500 عندك، عجبتها. بعثت لكم في الميسنجر غي et colis ça passe pas pour le châle noir simple، merci مامي ديدا. دوك غير نكملوا ال live، غادي واه 2000. S'il te plaît، le noir et le jaune خليهم لي. شوفوا mes chéries، mes clientes، خواتاتي، ما تقولوليش وخروا لي في ال live، لخاطر انا نوري les modèles ما نقدش نعقل، فهمتوا؟ بعثوا لي des captures كيما راني هكا، ديري capture ورسلي في الميسنجر تاع الصفحه، ودوك يصير توخر لكم. شو لعبوا خفيف البنات، لعبوا خفيف، parce que الصوالح يروحوا وحنا ما نبغوش نزعفوكم. Voilà البنات، عندكم هذا شحال شباب en crêpe froissé. La couleur اللي دارتها جيبها لك ولا لا؟ توصل لسطيف، كاين توصل partout حبيبه، 58 ولاية حتى لباب الدار. زيدي نساء. شوفي واش مفوت. ما فوتش le noir، هذاك ال noir. يعني كيف هذا؟ Noir noir noir، هذاك اللي فيه، اللي قلت لها دروك خليه noir، فيه كي الورقات هكا. عندك حمبوك الاخت، غير توري وبعد. ماشي هذا، non، c'est pas celui-là. Oui، هذا نقلع نعطيك صح. ما كانش حبيبتي. صحيح. هذاك الموديل هذاك موديل واحد آخر. بغيت l'ensemble classique، نخلصك درك بعد بالبريد الموب. L'ensemble classique، شوفي، normalement. لا لا، ما فيرسيتش. ما فيرستش فيه؟ فيريفيتي بصح دروك دخلت في ال live قالت لك بلي قلت لك ما فيرسيلكش، قلت لك. شي واه، بصح normalement elle a fait le versement puisque دارت le commentaire. في حسابي ما عرفتش. تفضل اخي. قولها زيدي شوفي هذا التالي. زيدي شوفي هذا. هذا اللي تاع الشيرة. هي صح. تاع الشيرة، الشيرة دي جدي. عندكم الشيرات هذا الكشخه toujours. اه. راه تشري en direct وراه تشري في ال live. بغيت ensemble classique، نخلصك درك بعد. والله ما على بالي الا دارت فيه la cliente un paiement ou pas. درك باش ما خسرش معاها خاصني ن vérifier. الا خلصاتها OK، الا ما خلصاتهش ça veut dire que il sera dispo. نعاود نحطها لكم في ال live اليوم. الا ما ديتهاش الشيره اليوم نعاود نفوتها في ال live. اللي يعاودوا يفوتوا في ال live تاع اليوم عرفوا باللي راهم dispo. Bon البنات، شوفوا لي هذا تاع الكشخه. هذا اللي تاع الوردة تديه قري، غير قولي لي parce que سيدي سكن بعيد، شي ما تديهش تاع كبار. زيديك الفيلم تاع كبار، يا شوفي نديه هذا تاع كبار. C'est bon. صحيح تما ستة. هذا صحيح، هذا تديه صحيح. هذا ما كاش منها زوج. هذا صحيح، الشيره الثاني راه صحتها. On va aller là. On va aller في les sacs transparents. صحيح. راني بعثت لك صاي حبيبه، sans problème. ستة. عطيني الشمال. كي داير هذا ستة ليمن، هذا 6 ليمن. شوفي كاع les couleurs صح، هذا رمضان. في العمر انا غير شوف. يسرا. ما عرفتش، ما عرفتش. Quelle couleur ما نزيدش، quelle couleur ما فوتش؟ لا زيدي شوفي، normalement كاين gris ما نشوفو ثلاثة. Non، هذا فوت به. Montre هذا bleuté، هذا le gris foncé، هذا celui-là. ما هو؟ Non، ماشي كيف، parce que كاين 3 tons de gris. ايه هذا واه، sans problème. C'est bon، شحال عندك؟ خمسة، ستة. بحثي لي هاد ال noir. مرحبا بكم، صحيت. بحثي لي هاد ال noir. C'est bon، بسم الله. صحيح، vite fait. ويا شاب درت غلطة دروس في ال live. فيه des couleurs. خرج بالخيمة، c'est bon. فيه des couleurs. عندنا هاد le gris شيرات، هذا مازال ما فوتهش. 2 مليون 780. شحال؟ 2 مليون 780. Ouais, je l'ai dit. لا لا لا، بصح غادي نديرو promotion اليوم. يسرا، عطيهم les prix de promo، donne-leur les prix de promo parce que غادي نفوتهم اليوم. لا لا، غادي نردهم 1 مليون 550. Ça fait. واه، ب prix de promo. وين نبعث لك؟ بعثي لي في ال برومو داروا. صاي، بلوكيته بلوكيته، 15500. 1550، غادي يولي 1550. صاي، بلوكيت produit original. هذا وين شفت ال modèle، montre-les-moi. 250. لا لا dame، c'est bon. غير تشوف لي. صحتك مدام، تلبسي بصح. Oui، c'est bon. صاي، غادي نفوت غير les mules. عطيني les Birk و les mules. Les mules راهم بزاف، بصح ما عندناش الموديل بزاف. ما بعتش. كلشي tout est en promo à part جديد برك. صح، d'accord. خلي لي ال gris، noir ب gris نديه انا. شوفوا الشيرات، ال live غادي نخليه enregistré. Noir بال gris، واحد تاع داته la dame غير دروك، كانت تبع فيا في ال live ورسلت لي le mari تاعها. بصحتها وصحتك اختي، تبسيهم بالصحة ان شاء الله. راجلها قال باغي ديري كاع 6. صحتك ma chérie، تلبسي وتعاودي ان شاء الله. En tous les cas هادو ما تخسروش فيهم، à petit prix. وين ما تجي خارجه ديري واحد مع جلابه. شحال الثمن تعيشي؟ 200، كلشي 2000 دينار شيرات. كاع les foulards اللي فوتهم اليوم 2000 دينار. Alors البنات، شوفوا، غادي دروك نحبس ال live parce que راه عندنا une cliente هنايا اللي صوالحها نسيناهم لها في الدار، اللي هذه كنا مشروع فيها قبيلة على الجلابه Hermès. راها جات شو الا صوالحها راهم في الدار، يسرا ما بغاش نهودهم باش ما نبيعوهم لهاش. Donc غادي نروح récupérer هم الدار، نعاود نولي باش نجيبهم لها ونعاود نبدا لكم un autre live تشوفوا فيه les trousses تاع ميني ماوس وتشوفوا فيه les mules اللي غادي نديرهم en promo، les sabots. Après تلاقوا معايا في live واحد اخر في الدار، نوري لكم les robes وش بقى لنا من الصوالح اللي درتهم promotion. Voilà، حوجيها، قولي لي وين. وهنا العقيد لطفي en face Palais d'Or madame. ها راها في بلاصتنا. شوفوا، غادي منا غادي نقلب، ها راه Palais d'Or شيرات. راك تشوفوا في هذه البلاكه هذه، هاي. هذا ال rond-point تاع Palais d'Or، هذا Palais d'Or، حنا رانا juste en face خواتاتي. OK، on est d'accord؟ voilà، هيا نتلاقوا شوية هكا في live واحد اخر. بغيتي دي هذا ولا celui-là؟ اه، tu as pris le même. صحتك اختي، تلبسي بالصحة ان شاء الله. ان شاء الله، معليش، sans problème. صح، اي شيرة دروك غادي. سلامة مدام، غادي نروح، قلت لكم نجيب صوالح تاع la cliente، après نعاود نولي لكم، نتلاقوا في live اخر من على واحد نقولوا 40 minutes maximum. اي à tout à l'heure. Capture ورسلوا لنا ال live، il sera enregistré. Capture وبحتي بسرعة هكا. هيا bisous، à tout.